بلشت Coco and Co من البيت بصراحة، اشتغلت 7 سنين من بيتي. بلشت كرمال أعمل أعياد بناتي ويجوا أصحابي وكثير حبوا شو كنت أعمل، شوي شوي بلشوا يطلبوا من عندي. من وقت ما ربحت Women Entrepreneur of the Year بال Brilliant Lebanese Awards من BLC Bank، تفتحت لي كثير ابواب. قدرت اوصل لمحلات ما كنت متوقع اوصلهم، صاروا برا عم بيطلبوا انه يفتحوا Coco and Co عندهم. BLC Bank ساعدني اوصل لمحل ما بدي. آمنوا بقدراتهم، آمنا بنجاحهم. من 2007 دعمنا إلكن مكمل.